اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم المعقوده ديال البطاطا الحلوه. غادي نقي بطاطا، هي بطاطا الحلوه غادي نقيها، اللي بغى يفورها، اللي بغى يديرها تسلق. انا غادي نقيها. ها هي غادي نقطعها بهذه الطريقه هكا، نردها اللي بغى يفورها، اللي بغى يديرها تسلق كيف كيف، بحال بحال، هي مفوره كتجي حسن. هانتوما معايا حتى نكملها ان شاء الله ونرجع معكم. انا من بعد ما رجعت معكم غادي نعطيكم الطريقه اللي غادي ندير بها التخليطه. هي هنا عندي شويه ديال السكنجبير، غير شويه الخرقوم، شويه د البزار، الملحه، خميره د الحلوه، ما غنديرش الخميره الاخرى، الخميره د الحلوه، التحميره. واللي غادي ندير مع بطاطا، عندي هنا الفرماج، عندي معلقه ديال الزبده، عندي المعدنوس مجفف، ما عنديش اللي طري، وشويه ديال البودره ديال الثومه. وانتم تابعوني دابا في الطريقه ان شاء الله. غادي ندير التخليطه والفرص بطبيعه الحال. ان شاء الله غادي ندير التخليطه ديال اللي غادي ندير تقريبا كاس ديال الفرص. المهم على حسب كل واحد القدر اللي غديروا ديال البطاطا. بسم الله. كاس ما عامرش، ها هي. عندي هنا شويه ديال السكنجبير، شويه الخرقوم، شويه البزار، شويه الملحه، ملحه على حسب الذوق، تحميره، خميره ديال الحلوه باكيه. دابا غنخلط هادشي مزيان. ها هو من بعد ما خلطت ديك العطريه مع الطحين، دابا غنجيب الماء دافي شويه ونبقى نخلط تدريجيا. ونخدمها مزيان، ما غنديرها قاصحه ما غنديرها متوسطه. ها هي من بعد ما درت التخليطه ديالي، ها هي كتجي على هاد الطريقه، ما جاريه ما قاصحه. وانتم ما شاء الله تسلق بطاطا، ونرجع معكم ونخليو هذه ترتاح. ها هي بطاطا ديالي من بعد ما سلقتها، بطاطا الحلوه صفيتها، غنديرها هنا. وغادي ندير عليها الزبده بهاد سخونه. بسم الله. غادي ندعقها ديك الطراب باش كندير بطاطا، والله ما عرفت فين حطيته. سخونه باش نتوما معايا حتى ندعقها. هي من بعد ما رجعت معكم غادي ندير لها دابا، غادي نكملها بهاد المعلقه. راني درت لها الملحه تسلقات معاها، دابا غنزيدها غير واحد الرشيشه باش ما تجيش مسوسه. غادي ندير هاد شويه ديال الثومه، اللي ما بغاش ما يديرهاش. غادي ندير هاد المعدنوس، ما عنديش خضر غير مجفف هو. غادي نخلط هادشي مزيان. واللي بغى يزيد العطريه معاه هنايا يزيدها. انا صافي درتها في هذيك بلا من شويه ديال الفرماج. الفرماج اي نوع عندكم ماشي مشكل. نزيد شويه زدت شويه د الفرماج. دابا ان شاء الله نخلط هادشي مزيان ونخليه يرتاح شويه ونرجع معكم ان شاء الله في القلي. هي بطاطا ديالي ملي بردات درتها على هاد الطريقه هكا، واللي بغى يديرها هكا. المهم دابا ان شاء الله التخليطه ديالي ها هي، ها هي المقله ديالي هي غادي نردها تسخن ان شاء الله. ملي نبدا نقلي نرجع معكم. الزيت ديالي هي كتسخن، التخليطه ديالي ها هي، بسم الله. دابا بسم الله غنديرها هنا. سمحوا لي، ها هي. باش ما يجيش فيها الطحين بزاف. سمحوا لي. وهانتوما معايا ان شاء الله تنكمل ونرجع معكم. غادي نقلل عليها العافيه شويه. ها هي دابا من بعد ما كتقلى، اللي بغى يحمرها مزيان، اللي بغى يخليها شويه. ها هي بهاد الطريقه هذه ها هي. وانتم معايا ان شاء الله تنكملها ونرجع معكم. نزولوها نديرو لها كاغيط هكذا وتابعوني. ها هي المعقوده ديالي من بعد ما كملتها بالقلي، كتجي على هاد الطريقه هذه. ها هي بطاطا الحلوه هذه كتجي هكا، اللي بغى يديرها هكا طويوله. المهم انا غنديرها في طبسيل التقديم ونرجع معكم. ها كي كتجي، سمحوا لي جربوها، ديال البطاطا الحلوه كتجي زوينه. وكلوا لوليداتكم بطاطا الحلوه راه مهمه، وانتم بالصحه والراحه. وكنشكركم وبارطاجيو ليا، الله يعطيكم الستر. ديك القناه ديالي راه مشات ليا كاع السوايع، جمعتهم ومشاو ليا. وشكرا الاخت مره ثانيه على النصيحه، الله يرحم لها الوالدين. الا كانت صغيره وراه الاخت ديالي، والا كانت، المهم انا كبيره ماشي صغيره، سمحي لي، الاخت ولا بنتي ولا المهم. شكرا على النصيحه.